المساواة بين الرجل والمرأة موضوع كثر فيه الحديث من قبل المستشرقين والمعادين للإسلام دون منطق ولا مصداقية عن هذا الدين العظيم. وكلنا يعلم أن المرأة هي نصف المجتمع، وأن الإسلام أكرم هذه المرأة في أكثر من موضع، سواء في القرآن أو في سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وسبحان الله، كل ما ذكر من شبهات ما هي إلا زيادة في تكريم المرأة. والغريب أن هذه المجتمعات التي تنادي بالمساواة بين الرجل والمرأة في الغرب لم يستطيعوا إلى الآن تطبيق هذه المساواة. وهذا ما سأعرضه لكم بإذن الله اليوم في هذه الحلقة عن العدل في التشريع الإسلامي بين الرجل والمرأة. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. دكتور، ما هي الفروقات الخلقية والجسدية بالنسبة للرجل والمرأة؟ Öncelikle Cenab-ı Allah insanları farklı yaratmış. Bu farklılıklar özellikle kadın ve erkek arasında çok daha bariz ve belirgin bir şekilde var. Bir defa hem anatomik olarak yaratılıştan hem anatomik olarak hem de fizyolojik olarak farklılıklar var. Pues tradicionalmente los primeros estudios encontraron algo obvio, y es que el cerebro de las mujeres globalmente pues tiene menor volumen que el de los varones, lógicamente porque las mujeres suelen tener menos peso y menos altura. Entre un hombre tipo y una mujer tipo hay una diferencia de alrededor de un 10% en el volumen cerebral. لما نقول الاختلاف بين الرجل والمرأة لا نعني بذلك أننا نقصد أن نقلل من قيمة الرجل أو من قيمة المرأة. للرجل مميزاته واختلافاته وللمرأة مميزاته واختلافاتها، ولكن هناك فروقات كثيرة بين الرجل والمرأة، فروقات جسدية كلنا نلاحظها. مثلا اليوم الرجل قوته البدنية أقوى من قوة المرأة. في المجمل طول الرجل ووزن الرجل أكبر من المرأة. في القلب حجم قلب المرأة في الخلق أصغر من قلب الرجل. هرمونات المرأة دائما تكون معقدة ومتنوعة أكثر من الرجل. حجم الدماغ وطريقة عمله بين الرجل والمرأة مختلفين تماما. بعد كل هذه الفروقات هل من الممكن أن نطالب بالمساواة بين الرجل والمرأة؟ ودليل هذا الكلام ما قاله الله سبحانه وتعالى في القرآن: وليس الذكر كالأنثى. Entre las mujeres se ha visto que puntúa más alto en todos los ítems lingüísticos, la capacidad verbal, en la cognición social, la capacidad de empatizar, por ejemplo, mientras que los hombres tienen puntuaciones superiores en las capacidades visoespaciales, a la hora de orientarse en el espacio y también en el razonamiento lógico y las matemáticas. دكتورة، بسألك سؤال: هل هناك اختلاف في المهام الوظيفية للعقل بين الرجل والمرأة؟ There are lots of difference between man's brain and woman's brain. A mother, for example, at the house is cooking something, a chorba, a shure, something. And at the same time, the boy or the girl is asking, Mommy, Mommy, where is my skirt? Where is this? Where is this? The woman can easily give the answer while she's cooking. Oh, your skirt is on the second floor on this way. معنى المساواة أن نرفع أحد الطرفين حتى يساوي بعضهم الآخر، وهذا ليس من العدل إذا كانت بينهم فروقات واختلافات كثيرة. فالإسلام لا ينادي بالمساواة بل ينادي بالعدل بين الرجل والمرأة. لو قرأنا الآيات في القرآن، الآيات الكثيرة، تجد أن الله سبحانه وتعالى ساوى بين الرجل والمرأة في مواضع كثيرة. أضرب لكم مثال: ساوى بين الرجل والمرأة بالإنسانية. يقول الله سبحانه وتعالى في هذه الآية: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ساوى بين الرجل والمرأة الله عز وجل في المسؤولية: كل امرئ بما كسب رهينة. الرجل مسؤول عن نفسه والمرأة أيضا مسؤولة عن نفسها. ساوى بين الرجل والمرأة في الجزاء والعمل الصالح. الله عز وجل يقول في سورة آل عمران: أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. ويقول الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
الله عز وجل أعطى للمرأة حق إبداء الرأي. لما جاءت هذه المرأة تجادل النبي صلى الله عليه وآله وسلم نزلت فيها آية، يقول الله سبحانه وتعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. بعد كل هذه الآيات نجد أن الله سبحانه وتعالى والإسلام أنصف الرجل وأنصف المرأة. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. المرأة أول إنسان أسلم كانت امرأة، هي خديجة رضي الله عنها. أول إنسان ناصر النبي صلى الله عليه وسلم امرأة. أول من أريق دمه في الإسلام امرأة، هي سمية أم عمار. المرأة في الإسلام من صور تكريمها التي لم يحصل عليها الرجل أنها قد سميت باسمها سورة كاملة في القرآن، سورة النساء. عندما أسلمت بربرة من فرنسا كان سبب إسلامها هو إكرام الإسلام للمرأة وإنصاف لها، عكس ما يصور الإعلام الغربي. شاهدوا معي ماذا قالت. Verset en particulier, c'était parce que au départ, quand je me suis intéressée au Coran, je me suis dit je vais commencer par là où il y a le plus de polémiques, c'est les femmes. Donc j'ai lu la sourate les femmes. C'est bon, après dans la pratique, entre la culture, les traditions, etc. Donc on voit l'application, voilà, en France, elle n'a pas forcément la place qu'elle devrait avoir et que l'islam lui donne en fait. Pues con las imágenes de resonancia magnética se puede analizar las diferencias que hay entre cerebros masculinos y femeninos. En los hombres sí se ha visto que hay más proporción de corteza cerebral en las regiones parietales y en las regiones frontales, mientras que en las mujeres se ha visto que hay mayor desarrollo sobre todo del área del hipocampo, que es la parte más interna. If we think about the differences, they're not so much just differences, they actually complement each other. So when we think about man and a woman, especially in a relationship, we know that all these sifat, all these individual qualities, they would complement and they would strengthen that relationship if we were talking about in a couple's context. دكتور، ما هي أبرز الاختلافات في الهرمونات بين الرجل والمرأة؟ Şimdi erkekte de kadında da aynı hormonlar var aşağı yukarı. Ancak hem erkekte hem kadında bazı hormonlar bazı dönemlerde azdır, bazı dönemlerde fazladır. Özellikle mesela östrojen hormonu dediğimiz kadına şeklini veren, fizyolojik şeklini veren hormon sadece kadında daha çok bulunur ve kadına şeklini verir. Ama erkekte bunun bir etkisi yoktur. Obviamente el estado hormonal afecta a la función cognitiva y emocional y solo hay que ver en los seres humanos en la adolescencia el cambio. دكتور، هل هناك فرق بين عظام المرأة وعظام الرجل في الخلق؟ There are two important differences as a bone, joints and musculoskeletal systems perspective. One of them is the elasticity. Women has more elasticity than the men's. It's because of some types of hormone. We call it prolactin. They have prolactin, we do not have. But on the other hand, the elasticity makes some disadvantages about them because they makes more vulnerable, especially in the joint problems. Şimdi erkeklerde de testosteron hormonu salgılanır. Bol miktarda salgılanır, daha çok salgılanır kadına göre. Kadında çok az salgılanır. Testosteron hormonu erkeklerde kas yapar ve kemiklerde bir sağlamlık meydana getirir. إذا أتيت إلى رجل حاصل على الدكتوراه في الفيزياء وطفل في الابتدائي وأعطيتهم اختبار حرصت فيه على المساواة أنت ظلمت. هذا المصطلح وهذه الكلمة، كلمة المساواة، من أين جاءت؟ فسألت الشباب في فريق الإعداد قالوا أن هذه الكلمة لها أصل تاريخي.
بعد الحرب العالمية مات أكثر الرجال في الغرب، فأصبحت المصانع توظف النساء في مصانعهم ولكن بأجور زهيدة وقليلة جدا أقل من الرجال. بعد سنوات طالب النساء بالمساواة بين الرجل والمرأة في الأجور وفي المعاشات. دائما أنا أقول حتى للشباب أن كل الحضارات حتى في الجاهلية وبعدها من الحضارات كانت المرأة تظلم وتقمع ولم تعطى حقها، فجاء الإسلام وأعطى للمرأة مكانتها وشرفها. والدليل على هذا الكلام قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: النساء شقائق الرجال. اليوم حتى في البر، في بر الوالدين، النبي عليه الصلاة والسلام قال: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. في آخر خطبة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع قال النبي عليه الصلاة والسلام: استوصوا بالنساء خيرا رفقا بالقوارير. هذا الكلام الذي نقوله يدل على أن الإسلام أنصف المرأة وأعطى المرأة حقها، والإسلام عدل بين الرجل والمرأة، فلا نتكلم إلا بدليل. We understand that the roles are very different. Allah subhanahu wa ta'ala has made women more soft in terms of their emotional connectivity, and there is obviously a lot of hikmah behind that, because women are the ones who can become mothers, men cannot become mothers. My wife could easily understand what's going on about our children. If they're sick, if they're hungry, or if they get bored, why they are crying. As a husband and as a man, I don't understand what's going on. Pues esos cambios que hemos podido ver estructurales se pueden ver visualmente muy bien este trabajo, que es una revisión de la doctora Grabowska, que ha publicado recientemente, en el que podemos ver en rojo las áreas en las que son diferentes hombres y mujeres cuando no ajustamos por el volumen de sustancia gris. Cuando se utiliza resonancia magnética para analizar el volumen de la sustancia gris, se ve que las mujeres tienen más sustancia gris en la corteza frontal y parietal. ليس هناك مساواة مطلقة بين الرجل والمرأة في بعض الأحكام، نحن نعترف بذلك، لكن نقول أن عدم المساواة هنا عدل. الإسلام فرق بين الرجل والمرأة في الأحكام الشرعية على حسب قدرة الرجل وقدرة المرأة، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فمثلا في وقت من الأوقات المرأة لا تصوم ولا تصلي، ولكن الرجل يصوم ويصلي طوال حياته ما عنده عذر. كذلك هناك فرق في العورة بين الرجل والمرأة في الحكم الشرعي. المرأة عورتها كل جسدها ما عدا الوجه والكفين، أما الرجل عورته من السرة إلى الركبتين. المرأة ليس واجب عليها أن تنفق على الرجل، ولكن واجب على الرجل أن ينفق على المرأة. كذلك في الميراث هناك فروقات كثيرة. المرأة ليست كالرجل، الله عز وجل يقول: للذكر مثل حظ الأنثيين. كذلك في الشهادة يقول الله عز وجل في سورة البقرة: واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء. لماذا يا ربي؟ أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. كل هذه الآيات وكل هذه الأدلة تدل على أن الإسلام عدل بين الرجل والمرأة بما يناسب هذا الرجل وما يناسب هذه المرأة. That is a blessing from Allah, but we have to be quite mindful that women are quite emotional and reactive in that sense, because they cater for their children's needs with regards to that. I feel that they're quite emotionally intelligent, more emotionally intelligent than men. Again, that suits their role and their remit in this dunya. هل تريدون معرفة كيف ميز الإسلام المرأة؟ هناك سبب لدخول الجنة للنساء دون الرجال. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي من أي أبواب الجنة شئت. إذا طبقت المرأة هذه الأربع أمور اختارت أي باب من أبواب الجنة وتدخل منه. تريدون أكثر؟ ميز الإسلام المرأة برعايتها منذ الطفولة، هذه المرأة دون الرجال. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من كان له 3 بنات فصبر عليهن وأطعمهن وسقاهن وكساهن من غناه كن له حجاب من النار يوم القيامة، وقيل دخل الجنة. وهذا للبنات دون الأولاد. اللهم اجعلنا ممن يحسن تربية بناته وأخواته. هو الرحمن أكرمنا
بالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه فسبحان الذي أهداه فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها